بونجور. اول شغله بتمنى عليكم تبعتولي الديفوار اللي 3/4 ما بعت لي اياه بالفيديو اللي بعته امبارح 3. كان في ديفوار كيف تطلعوا الاوميجا من الاكسبريسيون. هلا اليوم بدنا نحكي عن الديفازاج انتر دو تنسيون. بدنا نشوف شو معناتها ديفازاج وكيف بنقدر نطلع الديفازاج. اول شغله عنا بدوكيمون نوف عنا deux oscillations أو on a deux courbes U1 et U2. ال U2 باللون البني وال U1 باللون الأزرق. أول شغلة لازم نعرف انتبهوا déphasage entre deux tensions أو entre tension و intensité هي ذاتها، لأنه التنشن والانتنسيتي بالسيركوي الإلكتريك اللي عم تدرسوها أنتو عندهم ميم بيريود، يعني وعندهم ميم فريكونس، يعني ال U1 وال U2 مثل ما كنا شايفين عندهم نفس الفريكونس ونفس البيريود، بس ما عندهم نفس الامبليتود. الامبليتود هي العلو كم ديفيزيون يعني. اوكي، هي U2 ماكس و U1 ماكس، هذا هي الامبليتود، ما عندهم نفس الامبليتود. والفرق بيناتهم ديفازاج، يعني ال U1 سابقة ولا ال U2 سابق بالوقت. اوكي، بتعرفوا انتوا على الابسيس 2 x عندي طن، وعلى الابسيس 2 زيغريك عندي الفارياسيون للتنسيون للامبليتود. اوكي، يعني انتوا بتشوفوا مثلا اذا اخذنا الكرو لليو 2 مطرح ما انا حاطين الدي بالاحمر، هي الكرات لالي، والكرات لليو 1 شوفوا كمان من كرات لكرات من اليو 2 لليو 1 لايكو في ديستانس بي تو دي. هذه نمبر دو ديفيزيون للديفازاج. اما جراند دي، الجراند دي فاذا لازم اعرف الجراند دي وبي تو دي. الجراند دي هي نمبر دو ديفيزيون دو بيريود. ما قلنا انه اليو 1 واليو 2 عندنا نفس البيريود؟ طيب هالبيريود كم ديفيزيون؟ يعني كم كارو؟ اوكي، كم كارو بيكون؟ انتوا بتعدون ساعتها. انتوا كيف بتجيبوا البيريود؟ بتعدوا كم ديفيزيون، بتضربوه بالسنسيبيليتي هوريزونتال وبتطلعوا البيريود تي ايجال اس اش فوا اكس. مظبوط، والاكس هي نمبر دو ديفيزيون. النمبر دو ديفيزيون هي الجراند دي للبيريود. اما البيتيود دي هي الفرق بين U1 و U2، يعني بين كرات وكرات مع بعضن اثنين، هيك دايما بتاخدون، بتنقوا اثنين كرات بس، منو من الكرات لكرات من الخضراء او من البنية، لا، بين كرات وكرات للبنية وللزرقاء، الاثنين سوا، هي بيتيود دي. Ok, on continue. Considérez les oscillogrammes de deux grandeurs sinusoïdales U1 de t et U2 de t. أكيد de t en fonction de t يعني. On a par exemple U1 égale U1 max sinus oméga t. أول tension représente sinusoïdale تنكتب. تاني tension U2 égale U2 max sinus oméga t plus phi. خدت أول وحدة هي 0 وباخد التاني بلس في. ساعتها بنشوف هل في كان موان ولا بلس. هلا انا فيني اقول ال U1 هي بلس U1 ماكس سينوس اوميجا تي بلس في 1 والتاني بلس في 2. اوكي، بس لا، باخد وحده منهم زيرو ووحده منهم باخدها بلس او موان في. يعني مثلا انا في 1 عندك دو بيرسون بدك تشوف الفرق بيناتهم. مثلا عندك واحد اخذ 8 على 20 والتاني اخذ 10 على 20. اوكي، قد الفرق بيناتهم؟ شو الديفازاج؟ شو بتقول انت؟ بتقول 10 ناقص 8 2، فاذا بتقول الفرق بيناتنا 2. هلا في طريقة تانية، شو بقول انا؟ بقول ليش لاقول هذا 8 وهذا 10؟ بعتبر تبع 8 هو صفر، بعتبر تبع 8 صفر، وبعتبر تبع العشرة هو 2 كمان. ده الفرق بين صفر و2، هو كمان 2. انتبهنا؟ كمان شو بيطلع؟ كمان بيطلع 2. يعني هيك دايما بنصفر واحد وبنعتبر التاني، ان كان اعلى منه بيكون بلس، وان كان اوطى منه شو بيكون موان. هي الفكرة. اعتبرنا اليو 1 هي ما فيها في، واعتبرنا اليو 2 بلس في. On continue. Calculer la valeur absolue de phi.
On mesure sur le graphe la distance D qui correspond au nombre de divisions par période. حكيناها. Et on mesure le décalage D. le décalage D. هذا الديكالاج يعني كأنكم إذا بترسموا مثلا الخضراء الزرقاء بتحطوها على البنية بتعملوها ديكالاج. دي يعني هي مبعدة عنا فأكيد نعملها ديكالاج entre deux max successifs, deux max مثل ما قلت deux crêtes يعني. Et ensuite on utilise cette expression. شو هي الفي؟ phi en valeur absolue هي 2pi fois d sur grand D. أكيد الديفازاج en radian. déphasage en radian. اوكي؟ ديفازاج لأنه أنتم بتقولوا كل شيء بقلب السينوس بيكون en radian. كل شيء بيكون بقلب السينوس بيكون en radian. أكيد أوميغا تي بلس في لازم يكون en radian. لذلك في إيجال 2pi fois petit d على grand D. وبيطلع معنا. Dans le schéma ci-dessus, on a D égale 6 divisions. بنعد le petit D 1 2 3 4 6 et grand D 12,5. ok فإذا ده الديفازاج بين U1 و U2. الديفازاج هو 2pi fois 6 sur 12,5 بيطلع 0,9 pi راديون. هيك بيكون بنجيب الديفيزيون. طيب السين للفي كيف بدي اعتبر السين؟ كيف بدي اعرف السين؟ هل يا ترى هي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ انا عملت لها كالكول. Remarque que la tension U1 est prise maintenant comme référence. ال U1 بناخدها كريفرنس مثل ما قلت لكم ابدا بنعتبر وحده زيرو. دي تنسيون كار في ايجال زيرو صح؟ بنعتبر وحده هي ريفرنس صفر وبنعتبر الثاني بلس او موان. اوكي؟ هلا اذا كانت بلس بتصير ال U2 en avance واذا كانت موان بصير ال U2 en retard متأخرة يعني. Le signe de phi dans l'expression de U2 égale U2 sinus oméga t exige de répondre à la question suivante. U2 est-elle en retard ou bien en avance par rapport à la tension U1 prise comme référence؟ يعني بدي أعرف ال U2 هي en retard ou en avance قبل ولا بعد. يعني إذا أنت انطلقت مثلا أنت إيجال زيرو أنت انطلقت بعد ثانيتين أنا انطلقت مين بيكون ان افانس؟ بيكون انت ان افانس. انت انطلقت قبلي. اوكي انا انطلقت بعدك يعني انت ان افانس انا ان ريتار. هي الفكره يعني مين انطلق قبل مين. اذا بدكم تعتبروها هيك هي ان ريتار. بدنا نشوف مين ان ريتار ومين ان افانس. بس هلا عرفنا مين الاخذ الريفرنس هون اليو 1. انا اخذ ريفرنس مبيني زيرو والثاني بلس في وجبنا عملنا كالكول للفي طلعت 0.96 بي. اوكي هلا المشكله بدنا نعرف كنا اون افانس ولا اون ريتار. بنخلي الرسمه لا ريبونس selon le décombien 9 اي U2 en avance par suite U2 en avance لانه ال U2 بلشت قبلها. فاذا الفي هي شو بتكون بوزيتيف. اكيد بلشت قبل ال U2 لانه ال U2 الماكس تبعها اذا اخذتوا اثنين الماكس تبعها بيكون الطن قبل ال U1 لانه الطن بيكبر على اليمين. اذا مجرد ما رحت على اليمين الطن عم يكبر. فاذا ال U2 اذا بدك تعتبر هي بلشت at ايجال 0 ال U1 ليكون الماكس تبعها وصلت للماكس تبعها بعد وقت مثلا 6 سكوند 9 سكوند 6 ملي سكوند يعني بعد منها. اوكي conséquence on écrit U2 égale U2 sinus oméga t plus لانه ال U2 en avance. فاذا اذا ال U2 en avance de U1 بتصير في بلس. اذا ال U2 en retard بتصير موان. اوكي mais si U2 en retard بنحط ساعتها موان on compte في نيجاتيف يعني بنحسب الفي نيجاتيف. شو بتصير هذا عم يعطيك ما اذا يعني شرط. فاذا شو بنقول U2 égale U2 max sinus oméga t moins 0.96 بي. اوكي هيك بساعتها بنعرف اذا ان افانس ولا ان ريتار. ليكو هلا مثلا ديترميني لو ديفازاج انتر يو جي اي. بناخذ اثنين الماكس حط بعضهم بتطلعوا ليكو الحمراء وصلت للماكس قبل ما توصل الموف. فاذا الاي وصلت للماكس قبل مين؟ قبل الاو جي. فاذا الاي en avance الاو جي en retard. اوكي ديترمين لو ديفازاج. كيف الديفازاج؟ شو بين اذا بناخذ اثنين كريت يعني بناخذ الماكس
اذا بدنا نقول بدي اخذ انا على الاكس بريم ايجريك بريم او ايجريك، على الاكس ايجريك بريم او ايجريك، خذوا الماكس للحمراء ودغري بعد منها الماكس للموف، بتلاحظوا انه الفرق بيناتهم ديفيزيون وحده. والبيريود كم ديفيزيون عندهم؟ 1 2 3 4 5. فاذا جراند هي 5 ديفيزيون، بيتيت دي 1 ديفيزيون. فاذا on peut faire le calcul. OK. سي تري فاسيل لانه هين كتير كتير كتير. يعني انا بدي ارجع بس شوي على الدوكيمون. بس دقيقة حتى بس مشان نعرف نعمل الكالكول. ذكركم هون بالابليكاسيون 6، بتمنى الكل عملوا معروف. لانه ديترمين لو ديفازاج انتر اي جي اي بنقول الفي ايجال. شوفوا كيف بنقول الفي ايجال 2 بي فوا ديل بيتيت دي هي 1 sur 5. اوكي 1 sur 5 2 بي sur 5 يعني بيصير 2 بي sur 5. هي الفي. هلا مي بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا بتاخذوا الاي هي الريفرنس، يعني الاي ايجال اي ماكس سينوس اوميجا تي. الاي جي بتصير الاي جي ايجال اي جي ماكس سينوس اوميجا تي موان في، لانه الاي جي هي ان ريتار، الاي ان افانس. اوكي، لانه اذا كان الاي هي الريفرنس، يعني الاي هي صفر. اوكي، الريفرنس لك صفر. اذا انا افانس يعني انا بوزيتيف. اذا انا ان ريتار لك انا شو بكون؟